هي ام البنين الجابت العباس، عمره 3 دقايق نذرته قربان. اول ما بكى همست باذنه حسين، افتهمها ودنق وظل ساكت وخجلان، ورفعت راسه صاحت زينب ورد قام، بس هم دنق وظل شايل الذرعان. صاحت زينب العباس لك مخلوق، وانا اتشرف ابني كبره هيك مكان، امه واخته وانا المرضعة تقبلين بخدمتك اي وقت تجيبي اذا جوعان. وزينب تعبت وربت وسهرت ليل، مثل ما يتعب الفلاح على البستان. الكتل هابيل اخوه خلى الشماتة ابليس، وخلى ادم فشل يم هيبة الرحمن. بس تلاحقوا لحسين والعباس، بالطف رجعوا كل قيمة الإنسان. ملك الموت بالطف من نزل محتار، يم حسين والعباس ظل خجلان. قالهم ياها اخذ، صاح بيه حسين اخذني، وصاح للعباس لا عطشان، اخذني ومن نموت انزل واخذ شتريد، انا ما اريد اشوف فرقة الخوان، انا ما اريد اعيش قبال موت حسين. الهوى الما يشم اخوي بريت ما لم كان يحلم، كان نصهم يطب غفلة ابليس، اشقد حاول تعب منهم رجع خسران. على اخر فراق وهم مخبوصين طبوا بينهم، بس طبك الشيطان بوقت همين ما تندار تلقى دموع، وزلم تنكسر بس يم دمعة النسوان، وزلم تنكسر بس يم دمعة النسوان.